من بعد الخروج ديالنا من كأس العالم للأندية سمعت شوية هذا المدرب متأثر كذا، التحقت به البارح، التحقت من مدينة الرباط على وجه السرعة، اجتمعت مع السي عزيز العمري واحد 3 ساعات وانا كنطلب فيه يبقى في تطوان، والله العظيم ناقشنا وتجادلنا وهدرنا، وانا المهم انا وياه الراس في الراس. جاو الاعضاء المكتب المسير، من بعد قلت لهم الله يخليكم خليوني معاه، انسحبوا، بقيت معاه. هاد السيد قال لك عليه واحد الضغط كبير جدا كيعيشو، ما بغيتش نحسم معاه البارح. اذا السي عزيز العمري عطيته فرصة، اليوم في 8:30 فطرنا انا وياه احد الفنادق في 8 الصباح الى حتى 9:30، ساعة ونص وانا جالس. والله شاهد مؤخرا بقيت عليه، بقيت كنرغب، المهم دي وجيب وكنرغب، قال لي الله غالب الله غالب. المهم في اخر المطاف خدينا القرار، لا انا لا هو، انه ما غيبقاش مدرب ديال الفريق. اللي عطى الله هو هذا العمري، ما عندنا معاه حتى شي مشاكل.